الحديقة. كانت خروجة حلوة، كانت خروجة حلوة صح يا جوزي؟ وليد بنمشي كده ولا كده؟ هنمشي ازاي؟ نمشي كده ولا كده؟ نمشي كده؟ ده الباب. جوزي معايا. انت معايا ولا معايا؟ معاك يا بيكي. عبد الرحمن نام، نام عبد الرحمن. هتاكلنا ايه يا جوزي؟ هتاكلنا ايه؟ ايوه تاكلنا ايه؟ انت عايزه اكله جاهزه؟ اه. يبقى انت جيتي الانسان الصح. هتاكلنا ايه؟ انت عايزه اكله جاهزه؟ اه هتاكلنا ايه؟ انت كده جيتي الانسان الصح. ايوه الانسان الصح هياكلنا ايه بقى؟ الصح. هتاكلنا ايه؟ تاكلي يا اوشش؟ لا على حسابكم. اللي على حسابكم؟ الا على حسابكم ده. ها؟ جبت. لا بجد انا عايزه حد يشوف لي حل، ده انا تعبت. يعني احنا خرجنا واتبسطنا وكل حاجه، وقلت له اكلني بره، وفي الاخر برضو عملت اكل في البيت. روحت عملت اكل في البيت. ده ايه العذاب والشقه اللي احنا فيه ده؟ ده ايه الشقه اللي احنا فيه ده؟ امتى هنرتاح يا ربي؟ يا ربي امتى هنرتاح؟ يعني انا جايه مبسوطه وفرحانه، طب نجيب اكل جاهز؟ لا. رحت بقى روحت قلت ما بداش يا بت يا امان، نعمل طبق ملوخيه بقى من اللي بيحبوا القلب كده، اللي هو يرطب على القلب ويطبطب على القلب كده والمعده تزقطط بيه. عملت بقى ايه؟ طبق ملوخيه زي ما انتم شايفينه كده. كلموني على خضاره، كلموني على حلاوته. وعملت شويه رز كده يعني حبه بيض كده حلوين، وطبق ترشي، كان فيه شويه ترشي في التلاجة، يلا مش هيخسروا. وعملت بقى صينيه بطاطس بقى من اللي يحبها قلبكم بقى، صينيه بطاطس بالفراخ، حاجه كده السهل الممتنع اللي هي ني في ني. نقطع البطاطس والفراخ وشويه البهارات بتاعتنا الحلوين، ونحط عليهم الفراخ. طبعا لما بتاخد سلقه بقى، في ناس بتحطها نيه بس انا بحب اسلقها الفراخ الاول، وحطيتها في الفرن وخرجت. كنت عملت طبق الملوخيه بسرعه، وهنا قعدنا ناكل بقى الف هنا وشفا على قلبنا. وتعالوا كلوا حبايبي معانا. والله تعبت بس كان احلى يوم، يعني هو من اوله لاخره. وان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم حطوا لايك والاشتراك، ومع السلامه.